أكبر لا إله إلا الله والله أكبر لله الحمد بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروني أذكركم واشكروني ولا تكفرون. الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر لله الحمد. الحمد لله الذي أنار قلوب عباده المتقين بنور كتابه المبين وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة وبشرى للمسلمين والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء وأشرف المرسلين سيدنا محمد النبي الأمي العربي الأمين الذي بعث معلما لهداية الناس كافة في العالم كله ليخرجهم من الظلمات إلى النور. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وأهل بيته سلم تسليما كثيرا فيا أيها الإخوة أمرنا بالصلاة على النبي المحترم بقول الله تعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. وقال عليه الصلاة والسلام أرحم أمتي بأمتي أبو بكر وأشدهم في أمر الله عمر وأصدقهم حياء عثمان وأقضاهم علي رضي الله تعالى عنهم وفاطمة رضي الله تعالى عنها سيدة نساء أهل الجنة وحمزة أسد الله وأسد رسوله اللهم اغفر للعباس وولده مغفرة ظاهرة وباطنة لا تغادر ذنبه. الله في أصحابي لا تتخذوهم غرضا من بعدي فمن أحبهم فبحبي أحبهم ومن أبغضهم فببغضي أبغضهم. خير قرني ثم الذين يلونهم والسلطان ذل الله في الأرض من أهان سلطان الله في الأرض أهانه الله. الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر لله الحمد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم انصر الإسلام والمسلمين واجعل كلمتك هي العليا إلى يوم الدين. اللهم امدد بنصرك وحسن تأييدك رؤساء المسلمين وجنودهم. اللهم احفظ بلادنا وبلاد المسلمين. اللهم اهجر الكفرة الذين يصدون عن سبيلك ويكذبون رسلك ويقاتلون أولياءك. اللهم دمر ديارهم اللهم خرب بلادهم اللهم شتت شملهم اللهم مزق جمعهم وملكهم. اللهم ألقي في قلوبهم الرعب. اللهم أنزل بهم بأسك الذي لا ترده عن القوم المجرمين. اللهم اهلكهم كما هلكت عادا وثمود وفرعون. الله أكبر
لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. খুতবা শেষ।